قبل ولادتي ما شاء الله هو خارج في سبيل الله لإعلاء كلمة الله، وخرج في داخل باكستان وخارج الباكستان ما شاء الله في بلاد شتى، وبحمد الله الله سبحانه وتعالى استخدمه. आप कितने माशाल्लाह कौन से मुल्क में गए थे? कैमरून, कीनिया माशाल्लाह. هذا ذهب في بلاد أفريقيا كاميرون وكينيا، وهنا بحمد الله الله سبحانه وتعالى استخدمه. وهنا بحمد الله كم من الناس يذهبون في مشارق الأرض ومغاربها مثل آبائكم وأجدادكم الصحابة الرسول ما شاء الله هم انتشروا في مشارق الأرض ومغاربها. الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين تركوا مكة ومدينة وخرجوا من بلاد العرب وانتشروا في بلاد العالم حتى جاءوا إلى بلادنا كذلك بلاد الهند والباكستان، ودعوا آباءنا إلى الإسلام. وآباؤكم وأجدادكم بتحمل الشدائد والمشاق جاءوا إلى آبائنا وأجدادنا، ما جاءوا بالطائرة طاروا ووصلوا إلينا، بل بالأقدام بالفرس بالجمل بالمشقة وصلوا إلينا إلى آبائنا وأجدادنا ودعوهم إلى الإسلام. آباؤنا وأجدادنا ما كانوا ينتظرون مذهب جديد، كل واحد يحب مذهب آبائه وأجداده، كل واحد يقول إنا وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. ولكن بحمد الله ثم الحمد لله الله سبحانه وتعالى استخدمهم لإدخال آبائنا وأجدادنا في الإسلام. فنحن نشكركم، لأن من لم يشكر الناس لم يشكر الله. أكبر نعمة في العالم نعمة الإيمان، نعمة الإسلام، الذي ولو هو ملك الدنيا كلها، ملك أمريكا ملك يابان، بدون الكلمة لو مات فيدخل النار أبدا أبدا. هذا فصل الله في القرآن: إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. وقال تعالى: إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. فأكبر نعمة في العالم نعمة الإيمان، الذي عنده ذرة من الإيمان هو يجد 10 أمثال الدنيا في الجنة. فأكبر نعمة في العالم نعمة الإيمان، وجدناها بتضحيات آبائكم وأجدادكم، فنحن نشكركم يا معاشر العرب، نحن نشكركم، لأن من لم يشكر الناس لم يشكر الله. بحمد الله بتضحيات آبائكم وأجدادكم حتى الآن الدين موجود في بلادنا كذلك. ولكن حتى الآن في بعض البلاد، في بلاد الجبال، في بلاد البادية، بعض الناس جهلة هم يعبدون القبور هنا والأشجار. هذا شجر وهم ربطوا فيه هذه الثياب، هم يظنون الذي يربط هذا الثياب فتقضى حاجته. هكذا عقيدتهم الفاسدة، وهذا شرك، وإن الشرك لظلم عظيم. ما شاء الله هؤلاء المشايخ الذين بحمد الله خرجوا في بلاد العرب وفي بلاد الدنيا، الآن يريدون أن يبنوا هنا مساجد، مراكز الدعوة إلى الله، مراكز التبليغ، يعني وهذا يكون إن شاء الله يكون ذخرا لكم ولآبائكم في الجنة، ويكون سببا لقصور الجنة لكم. فإن شاء الله أنتم عاونون في هذا الأمر، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. शेख आप थोड़ी सी कारगुजारी सुनाएं कैमरून की। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जमात जब कैमरून में गई तो कैमरून के अंदर यानी 1% मुसलमान है और 10% जो है ईसाई है। और बाकी वो जो मुसलमान जो हैं उन मुल्कों में तो अपने ईमान पर पक्के और मजबूत मुसलमान हैं माशाअल्लाह। और जब वो मस्जिद को जाते हैं तो मर्द भी और मस्तूरात भी अपने साथ खंजर लेके जाते हैं। तो हमने पूछा कि भाई होना का मुस्लिमून कलील वल यानी वल हिंदू नसारा कथीर हुनाक वबिहम्दिल्लाह हुनाक इज्तहदू वकम मिनहुम दखलू फिल इस्लाम वकम मिनहुम दुआफा फिल इस्लाम बिहम्दिल्लाह हुम रजऊ इलल इस्लाम वकम मिनल अहबाब यذهبون في جماعات التبليغ فهناك ما شاء الله هم يجتهدون
على أهل المقام، فالله سبحانه وتعالى يردهم إلى الإسلام. بعض الناس هناك يسكنون بدون النكاح، فهؤلاء الأحباب ما شاء الله عندما يذهبون إلى دولهم وهم يعني بحمد الله هم يرغبون لهم أن يتزوجوا وينكحوا بدون النكاح، هذا سكونة. ولهم أولاد، يعني 5 أولاد 6 أولاد 10 أولاد بدون النكاح، فهم بحمد الله هم يرغبونهم، وهم بحمد الله بعد النكاح يعني مرة ثانية هم يعني بالنكاح يسكنون بحمد الله. وكذلك الآن هذا أخونا قصة عجيبة. هم ذهبوا في جماعة في بلاد أفريقيا، فهناك يعني هم طلبوا حليبا للشاي، فأحد من الإخوة هو جاء بالحليب للشاي، هم طبخوا شاي وشربوا، كان شاي لذيذ جدا. وهم في اليوم الثاني مرة ثانية هم قالوا له هذا أفريقي في بعض بلاد إفريقيا، أنا لا أخبر اسم هذا الدولة حتى يناسب يعني لا يكون غيبة. فبحمد الله هو عندما جاء هناك فاليوم الثاني هم طلبوا منه أن يأتوا بحليب مرة ثانية حتى يشرب شاي، وهم قالوا اليوم لا يمكن، لأن ولدي صغير بدون الحليب مات جوعانا. فهم تعجبوا وتحيروا، عجيب، هو جاء هو له 4 زوجات، وهو جمع منهم الحليب وجاء بالحليب أهل التبليغ، وهم شربوا شاي بحليب زوجته. إنا لله وإنا إليه راجعون. الآن هم يعني في اليوم قبل يوم هم شربوا، الآن لا يستطيعون أن يقي. فبعد ذلك هم قالوا بعد يومنا هذا لا تأتي بحليب الزوجة، هذا لا يجوز، هذا غير مناسب. وهكذا هؤلاء الأحباب ما شاء الله يخرجون في بلاد العالم وهم في الجهل، يعني الناس يسكنون، هم يردوهم إلى الإسلام. مرة بعض الأحباب ذهبوا في جماعة، فهم قالوا هناك بعض الناس ارتدوا وخرجوا عن الإسلام، فهم دعوهم إلى الإسلام مرة ثانية. هم قالوا نحن لسنا بالمسلمين، آباؤنا وأجدادنا كانوا مسلمين، نحن صرنا نصارى. فهم قالوا له لا يمكن أن تكونوا إلا المسلمين، لأن ولد الأسد لا يكون إلا الأسد، ولد الضأن لا يكون إلا الضأن، وأنتم أولاد المسلمين لا تستطيعون أن يكونوا غير المسلمين، فأنتم مسلمون. هكذا بالمحبة بالإكرام بالدعاء الله سبحانه وتعالى يردهم إلى الإسلام. فكم من الناس في العالم يعني يحتاجون إلى الجهد، فهؤلاء يحتاجون. أنتم أيضا أنتم مثل آبائكم وأجدادكم، اخرجوا في مشارق الأرض ومغاربها، وأنتم مثل آبائكم وأجدادكم ادعوا الناس إلى الإسلام. هذا سنة النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا يكفي. جزاكم الله خير، بارك الله فيك. الله